يعني كل شيء خلاص؟ كل شيء هلا رح يبلش. يا الله ماني مصدقة. ما صدقي. ممنوع قبل الزواج، ممنوع. تمام. كان دايما عندها إحساس إنه قصتنا هيك رح تخلص. أكيد ما كنت بعرف كيف رح نوصل لهون يعني، بس كنت مأكد إنه رح نوصل. يمكن لأنه كل الطرقات اللي كنت عم بمشيها كانت عم توصلنا لعندك. بحس لما اثنين يكونوا معلقين ببعض من جوا يعني الحياة بترجعهم لبعض. تذكرت هلا أول مرة شفتك فيها بالجامعة، دغري حبيتك، وهالحب صار كل يوم يزيد عن اليوم اللي قبله. أنت كل شي بحياتي فرح، كل شي. ما رح أسألك، جوزيني. يعني ايه اكيد. لحظة ما سمعت. ايه؟